البنات، اليوم درت طعام، شريت 5000 قرعة، 5000 باذنجان، وش شريت أنا؟ عندي شوية بطاطا في الدار، عندي طعام، ودرت طعام بالمرقة. ما استهلكش بزاف، يعني الميزانية ماشي بزاف، 10,000 وأنا درت عشايا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي، وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا لاباس. شوفوا البنات، عندي وقت ما طليتش عليكم، إن شاء الله ما تكونوش نسيتوني كيما راني دايما نفكر فيكم وقلت وقتاش نحط لهم فيديو. Bon، قلت لكم حتى نخلص، وانا راني خلصت ولله الحمد. هاي la paye تاعي، هاي وين ها وليك، بسم الله، ان شاء الله ربي يطرح فيها البركة، قولوا امين. اللي خلصت كاع ربي يطرح البركة في الشهرية تاعها ان شاء الله، قليله ولا كثيرة. انا شوفوا، انا عندي جدول هنايا تاع 3 ملايين، راني دايرة هنايا 15 يوم. شوفوا كيفاه 15 يوم، تبداوها من ال un مثلا حتى لل 15 ولا ça dépend نتوما كل واحد وقتاش تخلص. ديري 15 يوم، نحينا من 3 ملايين، نحيت 500,000 حطيناها ادخار واحتياجات الاسرة، خليت 500,000. donc انتي كيفاش تحبي تقسميها؟ بقات لك 21 100، 2,100,000. انا قسمت هنايا، قسمت لك 1,050,000، 1,050,000. هاي كيفاه تحطي كل يوم 70,000، عندك كل يوم 70,000. 70,000 هذه واش تنحي منها؟ Bon، تنحي الحصالة، تنحي ديري فيها 5000، عندك 50,000 تقسميها غدا وعشاء، وعندك 15,000 تحطيها ادخار، ادخار للمطبخ ماشي لحاجة واحدة أخرى. المهم تخبيها انت au cas où تحتاجي ولا تجبديها. ها هي ليك، عندك انا من ال premier حتى لل 15، ها 15 يوم، واش شحال تكوني صرفتي؟ صرفتي 1,050,000. عندك هنا الحصالة شحال تلقاي فيها؟ بإذن الله تلقاي فيها 75,000، كل يوم تحطي 5000. عندك المصروف اليومي تلقى روحك صرفتي 750,000، وعندك هنايا الادخار تاع 15,000 على 15 يوم تولي 225,000. هذا هو التقسيم تاع نصف شهر تاع 15 يوم. انتي جربي هذه 1,050,000، جربيها في 15 يوم. الا لقيتي روحك يعني شديتي وساعدك الحال ولا كملي عليها، sinon جربي تاع 70,000، ديريها ككل، استعمليها ميزانية كاملة، يعني ما ديري لا حصالة لا ادخار. 75,000 هذيا قسميها، عندك غداء 35 وعشاء 35. حاولي من الغداء تدخري وحاولي من العشاء تدخري. الا تقدري طيبي، ما طيبي مرة واحدة في النهار، الا يا اما تكون غدا يا اما تكون عشاء. شوفوا البنات، باش نقول لكم برك، بالنسبة لي انا ما نديرش مصروف شهري، ما نشريش انا مصروف تاع الشهر. انا عندي كل يوم، كل يوم نقضي. كي يكون الحانوت قدامك، ال supérette قدامك، ال marché قدامك، كل يوم تصرفي واش كتب ربي، تشري كل حاجة تشريها في ليشكا وتشري واش تحتاجي، يعني ما كان له تقضي تاع السمانه ولا تاع الشهر. ولا انا حاجة اللي نديرها صح هي عندي كيما نقولوا بيت الخزين، كيما راه متعارف على التسمية تاعها. ندير نحط مثلا كاع 200,000 ولا شو كل شهر 200,000 نشريها، نديرها بيت خزين، نشري واش نحتاج. كي يكون ما عنديش نروح نجبد منها. La prochaine fois نزيد نعاود نعمرها، نزيد نعمرها، الشيء اللي خلاص لي نزيد نعمرها، يعني نعمر ونجبد منها. انا هاك انا تباني كيما هاك خير من عندي بيت خزين ونزيد نشري مصروف شهري. شغل مانيش عارفه انا كون نحتاج دراهم ولا ما نلقاش، مانيش راح نبيع القهوة باش نجيب دراهم. ولا je préfère انا يكون عندي شوية دراهم خبيتهم، au même temps عندي بيت خزين، ومصروف الشيء اللي ناكلوه رانا ناكلوه في اليوم. عندك اليوم ولا صباح غدا ولا عشاء، ولا تحبي ما طيبيش كامل، دراهمك في جيبك. انا نشوف كيما هاك، وانتم واش نقول خواتاتي؟ اعطوني رايكم في التعليقات، كل وحده كيفاش يتقسم المصروف نتاعها، ونستفادوا من بعضنا ان شاء الله. ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.